زين شوي من نشوف جبت الكنيسه. زين، هنا عندي قلنا هذا يعتبر BOS، تمام؟ BOS liquidity sweep. زين، وين القمه عندي؟ والله احددها، بعدين راح اعطيكم عليها استراتيجية كلش حلوة هاي. زين، هاي القمه عندي، تمام؟ ثبت شمعة فوقها، قلنا BOS liquidity sweep، يعني BOS يعني ينطيني استمرارية بالسعر، والشمعه تثبت وين؟ فوق هاي القمه، مو تثبت فوق هاي القمه ولا هاي ولا هاي ولا، ما لي علاقه، يعني لي علاقة وين؟ بالمقابلها. okay. زين، هنا صحح شويه، زين، سحب سيولة من هذه، مغلق شمعة فوقها، صحح شويه، رجع كمل، يريد يضرب القمه، ما قدر. وين اتجه؟ على ال sell side liquidity، هاي بعدين هم راح اشرحها. رجع نزل، تمام؟ هنا اكو order block، هذا order block من نوعية ثانيه، بعدين اشرح لكم اياه، تمام. رجع كمل السعر، طلع طلع طلع، هنا انطاني BOS. وين انطاني BOS ثاني حلو؟ جيبه هذا، تمام، هذا واحد، هذا market structure، هذا مو BOS، هذا هو ال BOS. هذا اشرح لكم عليه بعدين market structure بالتفصيل. زين، BOS. زين، هذا يعتبر BOS. زين، وين القمه؟ وينها؟ هاي قمه، جيب انت حط خط، تمام؟ عندي هاي قمه، تمام، وهاي قمه، اخذ القمتين، حط عليها خطين، ماكو مشكله. زين، شوف هاي، شوف هاي displacement انطاني BOS. وين ثبتت الشمعة؟ فوق القمم، الوين؟ المقابيلها، هاي القمم المقابيلها، ما لي علاقة بذني. زين، ورا ما ثبت، انا شو اتوقع؟ قلت تصحيح. زين، هذا هم اكو order block هنا من نوعية ثانية اللي هو ال fair value gap، هم راح اشرحه بعدين. زين، رجع صحح عليها وبعدين كمل لفوق. نروح ناخذ امثلة ورا بعد، ما عندنا اي مشكله. نروح ناخذ امثله، تمام. خلينا نحط frame ال 15، يعني اكو اغلبكم scalp ات يعتمدون، يحبون ال scalp ات، ادري بيكم. Okay، ما نرجع نرجع نرجع. جينا على البداية على مود اظل ننطي امثلة يا. Go back، go back. بعض الشيء وصلنا، راح اوديكم على اصعب منطقة تداول كانت، اللي هي 2088، كانت الناس كلها تحكي في كيفها. هنا ماكو، ما اقدر. okay، خل ارجع على وين نجي، هنا نبلش منها، ماكو اي مشكلة. زين، تتذكرون درس القيعان وهاي السوالف؟ مو هذا القاع اخترق هذا، هذا ما اخترقه، فتحضر شنو يعكس السعر. زين، هنا صار عندي قاع، هاي على 15 دقيقة، هنا كان عندي displacement، سوالي liquidity، شو اتوقع وراها؟ تصحيح، تمام. هنا ما شايف displacement، السوق بشكل عرضي، رجع طلع منا السوق، هنا حركته كانت شوية خبيثة. زين، رجع نزل، هاي الشمعة ما قدرت تخترق هذه. هنا عندي BOS، تمام؟ هنا طبعا عندي BOS BOS BOS، بس راح اشر لك اياهن. okay، هذا BOS، هذا no، هذا BOS، هذا BOS BOS. هنا عندي BOS BOS BOS، هذا هم اعتبره BOS، تمام؟ هذا اعتبره BOS، هو بالنظر يبين. okay، انا نزل سوالي قاع، جت قمة، هاي القمة اخترقت هاي القمة، ها العفو، هذا ال BOS، yep، هذا ال BOS، تمام. بعدل لكم اياه هنا، وين؟ هنا. زين، نزل ضرب كسر هاي القمة BOS، رجع نزل السعر، كمل هاي القمة، اها، هاي القمة كسرت هاي القمة، هذا هم يعتبر BOS. زين، هذا هم يعتبر BOS، تمام. هذني ثلاث، واحد اثنين ثلاثة، لو pip واحد يخترق. okay. زين، هاي اللي لحد الان قلت وين اباوع؟ اباوع على الجهة المقابلي. okay، هاي الجهة. ما لي علاقة بهاي الجهه. اول ما صعد السعر منه، هاي كلها ما لي علاقة بها. باوع هنا، زين، عندي وين؟ عندي وين؟ عندي BOS، BOS، BOS. زين، هذا ال BOS اخترق لي هاي القمه لو لا؟ جيب احط خط عليها. اخترق لي اياها؟ لا، تمام، ما اخترق لي اياها. زين، ال BOS الثاني اخترق لي اياها؟ نعم، واخترق لي اياها بشنو؟ بجسم. okay، الافضل تباوع على الجسم، اني اخترقها بجسم حتى لو على frame ال 15 دقيقه، تمام. زين، انا ايش قلت لك؟ اذا اخترقها بجسم ال BOS وثبتت شمعه، يعني اجى السعر الثاني BOS و liquidity sweep هنا، فلا تتوقع السعر بنسبة 95% ما يضرب القاع، تمام؟ 95% ما يضرب القاع اللي سواه، اللي هو هذا، تمام. زين، وين عندي بعد BOS؟ زين، القمه الثانية وين عندي؟ اجي انا هيجي، انا احط خط على هاي القمه، تمام. اجي ادور ال BOS، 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 وين عندي؟ هنا، هذا BOS ثاني. وين عندي BOS ثالث؟ هذا BOS ثالث. okay، اعدلكم اياه شويه. زين، هذا ال BOS الثالث ضرب القمه عندي؟ لا. هنا تغير السعر، صار لي جوا هنا. طبعا مشى بشكل عرضي، مشى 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 مشى. ال BOS ال bearish هسه نعطي عليه مثال، هسه احنا بال bullish. زين، انا ها تعال شوف هاي market structure، هنا انطاني BOS. okay، هذا يعتبر BOS market structure، اشرح عليها بعدين. هذا BOS، العفو، هذا هو ال BOS، العفو، هذا هو ال BOS، تمام. زين، وين بعد انطاني BOS؟ هنا، هاي القمة هنا بدايتها انطاني BOS. زين، وين بعد انطاني BOS؟ وين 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 وين؟ هنا، هاي القمة اول ما اخترق السعر ايش سوى؟ انطاني BOS. زين، هنا انطاني BOS، تمام، و liquidity sweep على قمة، على هاي القمة على 15 دقيقة ثبت فوقها. زين، رجع السعر، السعر صحح. okay، هنا بطأت، رجع هنا بطأت بطأت بطأت، رجعت هنا بقوة displacement كلش قوية، ضربت هاي القيعان كلها. ليش؟ شنو السبب؟ يا حلو، يا جميل، هذه sell side liquidity مستهدفة. okay، sell side liquidity مستهدفة، تمام. هاي بعدين هم ان شاء الله اشرحها، احنا كل شيء ما عندنا وقت طويل، امورنا طيبه. هاي هم sell side liquidity. زين، العفو، buy side، هاي buy side liquidity. المهم، بلش السعر يعكس. زين، هنا انطاني displacement، liquidity sweep، شو اتوقع وراها؟ تصحيح بسيط. رجع هنا انطاني BOS. زين، هنا انطاني BOS، هنا هذا BOS. هاي بالبداية يعتبر market structure، راح اشرح عليها باكر. زين، هاي ال displacement كم قاع؟ قلت شو اتوقع وراها؟ تصحيح. صار تصحيح؟ نعم. رجع كمل السعر، انطاني BOS وكسر هذا القاع. مكسور، ما كسر هذا القاع، تمام، ما كسر هذا القاع. فوين توجه؟ لل buy side liquidity، يضرب القمه. زين، القاع هذا القمه مالته وين؟ هذه هياتها، هاي القمه مالتها. زين، هذا القاع من انطاني BOS، هذا طبعا متلكود هذا القاع، تمام، من هاي الشمعه. شوفها زين، يجوز ما واضح عندك، لازم احط لك الخط عليها، متلكود، مخترقتها. زين، هذا القاع الاخير هذا هو هذا ال BOS اللي صار عندي، هذا هنا لكود هذا القاع، لا. فوين تتوجه؟ للقمه. هاي سجلها عندك، اذا انطاني BOS بدون liquidity sweep، يعني يلكود المقابيله او شمعة ما تثبت فوق القاع السابق او القمه السابقه، معناته القمه او القاع مستهدف. يعني شلون؟ هسه انا اقول لك شلون. اجت لي، اجاني انطاني BOS هنا، تمام، هذا BOS هنا، هاي الشمعة ما كملت جوا القاع وثبتت بجسم، okay، او ما كملت جوا القاع، فهنا انت ايش تتوقع؟ بنسبة عالية انه القمة تنضرب، انه القمة السعر يعكس ويرجع يضرب القمة، تمام؟ okay. زين، هنا رجع السعر، هنا مشى بشكل عرضي عرضي، رجع كمل، هنا اعطاني BOS ثاني، هذا هو ال BOS الثاني، okay. زين، كمل على القاع، هم كمل، رجع صحح، هنا اكو order block، رجع صحح، رجع هم انطاني شنو؟ BOS، تمام، هم انطاني BOS. كمل على القاع؟ لا. زين، لا حول الله، رجع هم انطاني BOS. هنا كمل على القاع وثبت شمعة فوقه جوا، okay. من هاي الشمعة ثبتت جوا القاع، قلنا شنو؟ هاي جت displacement و liquidity sweep بهذا القاع. زين، ثبتت جوا، شو اتوقع؟ تصحيح. ويا التصحيح انت هنا تدخل دخول، تمام، منا تدخل او منا على ال Fibo، بعدين هم اشرحها، okay. بعد وراك حصبه وش دري. المهم، هنا انطاني BOS ثاني، شوف من انطاني BOS liquidity ما رجع ضرب القمه، okay، ما ضربها، احترمها. ليش؟ لان BOS و liquidity تثبت جواها. نزل نزل، هنا سوالي شكل عرضي. زين، رجع كمل السعر، عكس منه، جتني هاي displacement قوية عن نص ساعه، تبين ايش سوت لي؟ لكودت هذا وهذا وهذا، اخذت سيولة مال اخذ، لكودت هاي القمه وهاي القمه وهاي القمه. زين، من وين بلشت لكودت هاي القمه؟ اريد ابوع على القاع، وين عندي؟ عندي هذا قاع، اجيب هذا الخط احطه على هذا القاع، تمام. من وين طلعت ال displacement؟ منا، صح؟ زين، ال displacement هاي كم قمة سابقه لكودتها؟ خلينا نحسب. وينها؟ هذه وحده، هذه اثنين، شوف كلها ثبات شمعات. زين، هذه، اعذروني على الخط شوية اذا اعوج، هذه ثلاثة، okay. زين، وهذه كودتها؟ لا، بل لا كودتها، هاي على 15 دقيقة ما تهمنا، وهذه أربعة، تمام، أربع قمم. القاع الرئيسي اللي طلعت منه ال displacement وينه؟ هذا، تمام. زين، انا ايش قلت لك بالبداية؟ قلت لك القاع اللي يطلع منه displacement، زين، ويا BOS، ها displacement و liquidity sweep هنا وهنا، يلكود اكثر من قمة، مستحيل ينضرب. شوف، ما انضرب السعر، نزل ضرب stop؟ لا. شو تسوي انت؟ العفو، هاي شنو؟ وين شو اسمه ال position؟ لا، تدخل منا، stop ك جوا القاع بشوية، انا تستهدف القمة اللي صارت اخر واحدة، تمام. زين، هنا نجي على ال BOS. وين صار عندي BOS؟ هنا، هاي القمة. هذا مو BOS، تمام، لا تخربطون، هذا مو BOS. انا دا اشرح لك ال BOS وال liquidity sweep. انا هم صوتي شرحت بالبداية ال liquidity، راح اشرح ال BOS بعدين ال liquidity على مود تصل لك المعلومه. هاي بالبداية market structure، هذه اللي هي هذه market structure، بعدين اشرح عليها. ال BOS جاني وين؟ طبعا ال BOS تجي ورا ال market structure shift، ف راح اشرحها باكر ان شاء الله. هنا عندي BOS، تمام، هذا عندي BOS. زين، هنا السعر طلع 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 طلع، هنا عندي BOS ثاني، هذا هو. زين، رجع السعر هنا كمل، هذا ما يعتبر هنا BOS، لا تاخذه، هذا هم لا تاخذه، هذا هم لا تاخذه. اللي صحح شوي، يرجع شمعة تخترق القمة السابقة، يلا تعتبره BOS، تمام. هنا ما عندنا BOS، ما عندنا ابد، تمام. زين، هذا انطاني displacement قوية و liquidity sweep. شوف، هنا راح تدمج انت، اذا جتني displacement قوية ولكودت لي اكثر من قمة المقابيلها، ما لي علاقة بالقمم اللي يمي، ولكودت لي اكثر من قمة من مقابلها، معناته القاع اللي طلعت منه ال displacement مستحيل ينضرب، تمام. يعني displacement طلعت منه لكودت واحدة، اثنين، ثلاثة، okay. رجع السعر تدور منطقة دخول، stop ك وين؟ جوا القاع، okay. زين، هنا عندي السعر صحح، okay، السعر صحح، هنا جتني displacement قوية كسرت هذا القاع. زين، جتني displacement قوية كسرت هذا القاع وهذا القاع وهذا القاع. زين، ال displacement منين طلعت؟ انت تريد تاخذ اعلى قمه، كل ما تاخذ قمة اقوى افضل، لان قمة يعني مثلا هنا عندك هاي القمه، هاي القمه السابقة اقوى من هاي القمه، لان هاي فشلت تكسر هاي القمه. زين، هاي القمه. هاي القمه اقوى من هاي القمه، لان هاي القمه فشلت تكسر هاي القمه، okay؟ زين، فهنا جتني displacement، كسرت هذا القاع وهذا القاع وهذا القاع. زين، انا شو اتوقع ورا ال displacement ويا ال liquidity؟ اتوقع شنو؟ تصحيح. نعم، صار عندي تصحيح. ايوه، صار رجع تصحيح بسيط، okay؟ زين، ووراها عرضي صار عندي، بعدين جت شمعة حمراء، displacement قوية، كسرت لي هذا القاع، بس ما كسرت هذا، هم كسرته هذا القاع. هذا القاع الرئيسي ما انكسر. زين، الذكي يلقطها. هنا عندي displacement لو لا؟ بدايتها عندي displacement ب two leg، تمام؟ هاي على 15 دقيقة، على نص ساعة يبين كلهم شموع شنو؟ خضر. فانت تقلب بالفريمات، فعن نص ساعة يبين عندي شنو؟ displacement وحده بدون شمعة حمراء، فال displacement باديه منه، تمام؟ لكودت هذا وهذا وهذا. فالقاع الرئيسي وين؟ القاع الرئيسي هذا هم يعتبر قاع على 15 دقيقه، okay؟ ماشي، زين، وهذا قاع هم طلعت منه displacement، فعندي قاع طالعه منه displacement وحده، وهنا بطأت وهنا طلعت الثانيه، فال displacement عندي شنو؟ two leg. زين، السعر رجع وين؟ اتحدى يضرب القاع. نعم، ضرب القاع؟ لا. ليش؟ لان طبقت الشروط عندي، displacement كسرت قمة واحدة، رجعت كملت اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة. زين، فانت كل ما يلكوت قمه، مثلا شوف، هاي هم معلومة سجلها، مثلا طلعت عندك displacement من لكوت قمه، قمتين، ثلاثه، اربعه، خمسه، او ثلاث قمم فما فوق، اعتبر التصحيح راح يجيك شنو؟ قوي. زين، اذا لكود مثلا هاي ال displacement كلها ولكود بس قمة واحده، اعتبر التصحيح مو هالقد قوي، تمام. زين، هنا displacement طلعت منها، لكود الذني، رجع صحح السعر، دخلت استهدفت هاي القمه مال هذا القاع. زين، رجع وين؟ عندي BOS هنا شوي. زين، هنا تكمل السعر، ظل فوق، هنا قام يعلق. هنا ايش صار هنا؟ خب، بس اذا بيتحرك ايش. زين، هنا عندي displacement واحد، اثنين، ثلاثة. وين عندي ال BOS؟ هنا عندي BOS. هنا الذكي يلقط. وينه؟ هياته، هذا BOS، تمام؟ هذا يعتبر BOS، okay. هنا هذا يعتبر market structure، بعدين اشرح لكم اياه قلت، بس انا اريدك هسه تركز على ال BOS. تروح على ال chart، شرحت اني، تروح تطبق وتشوف وتكمل. راح انطيك بعد اكثر من مثال عندنا هنا. زين، انطيك منه. وين عندي BOS؟ هذا BOS، هذا BOS. راح تقولي ليش ما اخذت هاي القمه اعتبرتها BOS؟ بعدين اقول لك ليش ما اخذتها واعتبرتها BOS، تمام؟ عندي السعر هنا كمل، اخترق هاي القمه، انطاني BOS. وين عندي BOS بعد هنا؟ هذا BOS. نعم، هذا BOS. رجع كمل كمل كمل. وين عندي BOS؟ ما عندي. هنا عندي، ايون، هاي اباوع على هاي القمة، على قمة، انطاني BOS هنا، اول ما اخترقوا BOS، تمام؟ اذا ملاحظ، من ينطيني BOS، شوف شو يسوي السعر، يرجع على ال BOS، يحترمه ويكمل. هاي هم راح اشرحها بعدين. زين، وصلت الفكرة مال ال BOS وال liquidity؟ تمام؟ تباوع على المقابيلها، ينطيني BOS، شمعة تثبت فوقها، فوق القمة الافضل، معناتها القاع اللي طلعت منه ال displacement ما ينضرب، تمام؟ شوف هنا هسه أنا مثلا هنا ايش سوى؟ انطاني BOS وحده، هاي القمه اخترقت هاي القمه السابقه، انطاني BOS. هذه اول ما اخترقت هاي القمه انطاني BOS، تمام؟ هذه BOS. رجع كمل، رجع نزل السعر، سوالي قاع، رجع كمل، انطاني BOS هنا، رجع نصحح السعر، رجع كمل، انطاني BOS هنا. وين عندي القمه؟ عندي هاي القمه. زين، القاع مال هاي ال BOS وين؟ هذا صح؟ القاع مال هذا ال BOS واللي هو هذا الثاني BOS، ستة شمعة فوق هاي القمة، اعتبرت liquidity sweep مع BOS. وين نزل؟ نزل وين؟ صحح شوية وكمل، ما انضرب القاع، مستحيل ينضرب القاع، تمام؟ ينضرب القاع بحالات اذا كان اكو sell side مثل هذه جوا، okay؟ شوف السعر شلون نزل اخذها. هاي ال sell side، بعدين اشرح لكم اياها. اللي متابعني انستا يعرف بال highlight، انا من اشتريت من 1980 بهذا المفهوم. هذا المفهوم يدليني ال chart وين يروح وين يجي. اقول لك شلون. زين، وين ال4 ساعات؟ الذهب حاليا احنا وين؟ هذا المفهوم جدا مهم، يدليك ال chart وين يجي. زين، راح اشرح عن شغله ثانية اللي هو ال BOS بدون liquidity. زين، هنا عندي السعر نزل، ركز ها، عفوا، شوية منشول وتعبان، نضرب لنا جيجارة. زين، هنا نزل عندي شنو؟ ايش عندي؟ displacement. زين، هذا كله يعتبر market structure. وين عندي ال BOS؟ زين، market structure اشرح لكم اياه بعدين. هذا هو ال BOS. من اشرح ال market structure راح تعرف انا ليش داخل ال BOS هنا، تمام؟ عندي BOS هنا، ايه، هنا بالضبط، هذا BOS، BOS. زين، ال BOS سوالي liquidity، يعني هاشم هذا frame ال4 ساعات، لازم نعتمد شنو؟ على الاغلاق مال الشمعة ضروري. زين، وين عندي قيعان؟ عندي هذا قاع. زين، هذا ال BOS سوالي liquidity، ثبت جواها؟ نعم. ايش سوى؟ طلع السعر، ايش سوى؟ احترم القمه غصبا عنه وعن اجداده. ليش؟ لان طبق لي شرط، انطاني BOS و liquidity sweep، liquidity هذه و liquidity هذه، وثبت جواها. زين، طلع السعر، احترم القمه لو لا؟ غصبا عنه يحترمها. بعدين السعر سوى؟ نزل، بعدين رجع كمل يجي يضربها، ما خلوه ال smart money. زين، رجع كمل السعر جوا لي هنا. يعني انت لو داخل منا من 41 341 ونازل بالسعر لل 311 كان طلعت انت بنقاط كلش حلوه. زين، وراها هنا ضربها. ليش؟ لان هذا اكو هنا، بعدين اشرح لكم اياه، اكو order block طبعا 15 وال 30 دقيقه. المهم، وين عندي BOS ثاني يا حلو؟ ابغى على ادنى قاع، وينه؟ ها هذا. زين، صار عندي BOS؟ نعم، صار عندي BOS. ها، ركز هنا، ركز. والله العظيم، اقسم برب العزه، والله ما حد يشرح لك هاي المعلومات بفلوس الدنيا كلها، والله العظيم. زين، نكمل. انطاني BOS هنا، صح؟ BOS، تمام. زين، وين القاع؟ عندي هذا القاع. كم قاع عندي ما مثلك؟ هسه هذا القاع خلصنا منه، تمام؟ وهذا القاع هم خلصنا منه، تمام؟ هذا القاع بعد كسره، بس من كسره ايش سوى يا حلو؟ ثبت جوا بشمعة؟ لا، هذه الشمعة مو بجسم ثبت جوا. فايش سوى؟ طلع ضرب القمة، بس تأخر. ليش؟ لأن هنا من صحح، هاي التصحيحة تعتبر مال هذا ال liquidity. زين، بعدين هنا ضرب القمة مال هذا القاع. أتمنى فهمت، okay؟ زين، هنا وين عندي BOS؟ هذا القاع هسه انتهينا منه، هذا انتهينا منه، ضل عندي هذا القاع. زين، هنا رجع انطاني BOS. هذا ال BOS كمل على هذا القاع؟ لا. زين، هذا ال displacement سويت لي liquidity لهاي القاع وهاي القاع وهاي القاع. زين، هذه من جتني displacement. زين، انا ايش قلت؟ اباوع على الجهه، وين؟ على الجهة المقابيلي، ما لي علاقة بالجهة اللي انا بيها. زين يا حلو، الجهة اللي انت بيها، هذه الجهة اللي انت بيها، هذني هم تعتبر قيعان بالجهة المقابيلك. يعني من جد سوت displacement هنا تعتبر قيعان بالجهة المقابلك. ليش؟ لان انكسرت هاي القمه. اول ما تنكسر هاي القمه، زين، ويرجع يصحح السعر، فمعناته هاي تصير هم جهة مقابلك، تمام؟ مو بس تعتمد على هاي، بس الافضل تعتمد على هاي، تمام؟ هاي ما اريد ادوخكم بيها، بعدين ادوخكم بيها. والله الله يساعدكم، بس شو اسوي؟ لازم، كل شيء صعب لازم يعني. المهم، هنا انطاني BOS، تمام؟ سوى liquidity على هالقاع؟ لا. انطاني liquidity؟ لا. فالسعر ايش سوى؟ عكس. زين، رجع نزل، رجع كمل. هنا جت شمعة خبر. ها، وين عندي BOS ثاني؟ وين يا حلو؟ اللي هو هذا، okay؟ زين، هذا ال BOS كمل على القاع؟ لا. فمعناته هنا ايش تتوقع؟ خلاص، السعر راح يضرب القمه. ركز، BOS بدون liquidity sweep تنضرب القمه. زين، هذا القاع، القمه مالتها وين؟ هذه. هاي القمه مالتها. زين، هذا ال BOS انطاني BOS بدون liquidity sweep، يعني الشمعة ما ثبتت جوا القاع، ما سوت لي liquidity sweep. اتوقع ينضرب القمه مالته، العفو، القمه هاي تنضرب، تمام؟ واضح؟ واضح. زين، هنا انطاني market structure. زين، بعدين صحح. ليش؟ لان هاي الشمعة هسه تقول لي هاي الشموع ما ثبتت فوق هاي القمه. زين، رجع صحح وكمل. اي يا حياتي، طبعا تدري ليش؟ لان هذا ال BOS بدون liquidity sweep وما ثبتت شمعة جوا، زين، جوا هذا القاع. وثاني شيء الترند عندي bullish، ما امشي عكس الترند، تمام. سوى شكل عرضي، رجع انطلق منه. زين، من انطلق منه وين عندي BOS؟ عندي هذا BOS، okay. زين، وين عندي BOS ثاني؟ هذا يعتبر market structure طبعا. زين، ال displacement وين؟ من وين طلعت يا حلو؟ منا، صح؟ طلعت منه. وش سوت؟ ايش سوت يا حلو؟ displacement ويا شنو؟ liquidity sweep. بالكم قمه؟ الاثنين، okay، الهاي القمه والهاي القمه. displacement اذا كانت على فريمات عاليه، اذا liquid لي قمة مثلا فريمات 4 ساعات فما فوق، اذا كانت displacement قوية liquid لي قمة واحده، اتوقع تصحيح جيد. اذا كانت فريمات قليله، اذا liquid قمة اتوقع تصحيح بسيط، تمام؟ okay، زين، هنا جاني displacement liquid لي قمه، قمتين، وعلى 4 ساعات. هذا يعني مستحيل ينضرب هذا القاع. رجع السعر صحح هنا طبعا ورجع كمل. وين؟ فوق. ضرب القاع؟ اتحداه ما يضرب القاع. ليش؟ لان طبقت لي شروط. رجع هنا انطاني وين؟ BOS. هنا انطاني BOS. زين، اباوع على الجهة المقابيلي، وينها؟ هاي الجهة المقابيلي. احط خط هيك على القمه، على هاي اول قمه، على هذه اول قمه. زين، هسه تقول لي سفيان، السعر هنا صحح وطلع كمل. اي حبيبي، اكو order block هنا، راح اشرح لك اياه بعدين، راح اخليك تدمج مفاهيم. زين، وال order block هم بيه شروط وخليك تدمج هاي ويا هاي. المهم، هنا انطاني BOS، تمام؟ انطاني BOS بدون liquidity شنو؟ sweep. زين، طبعا على ال frame اليومي ما تبين لي قمه، بس هاي اول قمه. يعني على ال frame اليومي انه اول liquidity sweep هنا، تمام؟ زين، هنا اعطاني BOS بدون liquidity sweep، ادخل؟ لا، ما ادخل. زين، من اعطاني BOS بدون liquidity sweep، السعر صحح بقوة مثل هذه؟ لا، السعر يريد يكمل. فهاي التصحيحه اللي هنا على frame يومي ما تشوف شمعة حمراء، تمام؟ تشوف الطالع قبل displacement وحده، هسه اشوفكم اياها. المهم، هنا طلع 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 كمل، انطاني BOS و liquidity شنو؟ هذه BOS، هذه BOS بدون شنو؟ العفو، ويا شنو؟ displacement و BOS و liquidity sweep، تمام؟ ورجع السعر هنا سوى rejection، رجع سوى rejection، رجع نزل السعر كمل. ليش؟ شنو السبب؟ ضرب عندي هذا القاع وضرب عندي هذا القاع، لان انتهت.